السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عالم شريفة أناقة. كنتمنى تكونوا كدوزوا رمضان كريم بحول الله، وكل عام وأنتم بخير إن شاء الله بحول الله. تحلية هذا النهار سهلة فلان بطريقة عصرية، طريقة جميلة جدا، مكونات بسيطة وكتوجد في الوقت وجيز جدا. وكتشوفوها نتوما، كتشوفوا المنظر كيجي رائع وراقي جدا. نحطوها هكذا للضيوف في رمضان ولا في غير رمضان. ان شاء الله نتمنى تجربوها بالصحه والراحه. بالنسبه للمقادير سهله. عندنا واحد نصف لتر ديال الحليب اللي كنت انا عبرته بهذا الكاس. هذا الكاس كياخد جوج الكيسان، ما يعادل نصف لتر د الحليب. غادي ندير فيهم واحد ساشي ديال الفلا ديال الكراميل اللي فيها 65 غرام. كاين الشوكولا، كاين فاني، كاين فريز. انا فضلت ندير هذا النهار كراميل، نتوما عندكم الاختيار. هذا هو النوع اللي خديت، ديال 4 اشخاص. غادي نديرو في الحليب في داك الاناء ونديرو فيه داك الفلان، وغادي نديوه فوق النار تكون مهيله، وما نتوقفوش على التحرك باش ما تلصقناش لتحت حتى كيفيض داك الحليب. عاد كنحيدوه من النار. دائما قلت لكم النار مهيله مع التحريك، ما نحبسوش في التحريك. بحال هذا الشكل هذا، ها هو كيعطي اللون ديال الكراميل صافي. ومن بعد غادي نديرو واحد المرحله اخرى، نحيدو داك الفلان فوق النار من يالي، وغادي نجيبو داك البسكوي ديال الشوكولا، وغادي نحاولوا نفرتوهم في ديك الاله الكهربائيه. تقدروا ديروهم في شي منديل وتدقوهم في الدقاق ولا في، انا بغيت ندير في هذا باش يجي مفرت مزيان. وايضا غادي نطحن داك الفلان، غادي ندير معاه الجوز او الكركاع لي نوا، وغادي نطحن كل شيء في مره واحده، كل حاجه على حده. هاد البسكوي نديرو هنا يتفرتت يجي جاف، وداك الفلان غادي ندير معاه واحد 100 غرام ديال الجوز حتى كيبرد بطبيعه الحال. كيبرد ماشي برد كامل، صح يبرد واحد شويه يبقى دافي، ونديرو معاه الكركاع الجوز ونطحنو كل شيء. كيعطينا واحد النسمه مع الكراميل مع الجوز، واحد النسمه رائعه جدا. وانا قلت لكم عندكم الاختيار في النكهه ديال الفلان، تقدروا ديروا الشوكولا ولا الفريز ولا الفاني اللي بغيتو. اذا غادي نطحن هادشي كله، وغادي نشوفوا باش نبداو نزينوا الكؤوس ديالنا. اذا مباشره كنجيبوا الكؤوس اللي غادي نقدموهم، غادي نبداو نديروا داك البسكوي اللي طحناه، ومن بعد نديروا فوقو داك الفلان اللي بدا كيتجمد شويه، ماشي كامل ولكن ما خصوش يبقى سائل، ما خصوش يجمد باش ما يهبطناش في البسكوي. شوفوا المرحله هذه، غادي ندير البسكوي في الكؤوس، ومن بعد منها غادي ندير داك الفلان، ما غاديش يهبط حيت بدا كيشد راسو. كاينه واحد الطريقه اخرى غتشوفوها في هذه المرحله اللي ما غاديش تخليه يهبط في داك البسكوي هذاك ديال الشوكولا. ايضا البسكوي عندكم الاختيار، تختاروا البسكوي اللي عجبكم. كاين ديال الموز، كاين ديال البندق او الفستق او اللي بغيتو. انا بغيت ندير ديال الشوكولا، كيجي بنين، والشوكولا كيحبوها كامل العائله. اذا غادي نستمر في هاد العمليه هذه. غادي ندير البسكوي هو الاول، ومن بعد ندير فوقو داك الفلو، وغادي ندخلو كما قلت لكم نصف ساعه في البراد او في الثلاجه، ومن بعد نجبدوه حتى يكون جمد صافي. نبداو نديرو لا ديكوراسيون.